أذان المغرب مع كل مشاهدينا. نروح للأذان ونرجع مرة ثانية. رجعنا مرة ثانية مع كل مشاهدينا ونبدأ موضوع حلقتنا. حماية الصناعة المصرية. حماية الصناعة المصرية طبعا ده أكيد غرض وهدف لمصر كلها حكومة وشعبا ورئيسا، لكن إزاي نقدر نحمي صناعتنا المصرية؟ مؤخرا الدولة أو الحكومة فرضت بعض الرسوم الجمركية على الواردات، يعني رسوم زيادة شوية على بعض الواردات من السلع المهمة جدا للناس. يعني لو قلنا على سبيل المثال السكر، الحديد، وكمان منعت استيراد منتجات أخرى زي فوانيس رمضان، وعشان في برضه منتجات مش عايزينها تندثر أو تضيع مننا زي المنتجات البدوية والنوبة وأسوان. في كده شوية حاجات قرارات اتخذت في الفترة الأخيرة. أي قرار بيتخذ لازم نكون عارفين إن هو بيكون له مؤيد وله معارض. إحنا بقى عايزين نتعرف أكتر على الموضوع ده، هل الموضوع ده لصالح المستهلك ولا لا؟ احنا كل اللي يهمنا في الموضوع ده ان المستهلك ما يتمش ظلمه، ما يظلمش ابدا، ويقدر ياخد بافضل سعر ليه، وطبعا نوفر له الحياه الكريمه. عشان نتعرف اكتر على الموضوع ده هنناقشه مع دكتور ابراهيم فوزي وزير الصناعه الاسبق والاستاذ بكليه الهندسه. اهلا بحضرتك. اهلا بيك. اهلا بيك. طبعا زي ما قلت طبعا حمايه الصناعه المصريه ده غرض وهدف نبيل جدا، لكن ازاي اقدر احميها؟ هل هي بس بقرارات خاصه ان انا بزود جمارك على صناعات معينه، ولا بيبقى دي منظومه متكامله؟ لا، هي بدون شك منظومه متكامله، بس خلينا يعني نبعد شويه كده ونقول ايه اهميه الصناعه. بالنسبه لبلد زي مصر 90 مليون مواطن فيها، لا يمكن ان يتصور عاقل انها تتقدم بدون صناعه وصناعه قويه. ما فيش في العالم كله دولة بهذا الحجم من السكان تقدمت بدون صناعة. يعني ده يعني قاعدة لازم نتفق عليها كلنا. طيب الصناعة ازاي تبقى موجودة في البلد، وازاي تنشط، وازاي تلبي الاحتياجات؟ هي أهمية الصناعة ايه؟ ان الناس كلها بتشتكي من تزايد سكان، تزايد سكان، عبء عبء عبء، والناس كلها بتقول قللوا النسل قللوا النسل قللوا النسل. لكن لو تخيلت ان المواطنين بدل ما هم سكان لهم احتياجات، عايزين ياكلوا ويلبسوا ويقعدوا على القهوه وخلاص، ده هيبقى عبء كبير جدا. لكن لو تخيلت ان احنا قدرنا نحولهم الى طاقه منتجه، ده يبقى مكسب كبير خالص. الصناعه هي المجال الاساسي اللي يحول يعني نقول الالاف من الشباب الى طاقه منتجه. وانا بقول الصناعه ما اقصدش الصناعه ان المكن والمصانع والحاجات دي، اقصد الصناعه بمعناها الكبير، النشاط الانتاجي. يعني في صناعه السياحه، في صناعة النقل، في صناعة الزراعة، يعني agricultural industry، لأنها بقت فيها تكنولوجيا وبقت فيها وسائل وبقت فيها أسلاك. فأنا بتحدث عن الأنشطة الإنتاجية اللي فيها مجموعة من الأفراد قاعدين في مكان بيشتغلوا بإيديهم ينتجوا سلعة مصر تقدر تاخدها للاستهلاك بتاع زملائهم، والأهم للتصدير. ليه للتصدير؟ عشان نقدر نكسب عملة صعبة، دولارات، نستورد بيها احتياجاتنا. احنا في حاجات كتيره ما نقدرش نعمل. الزيوت اللي احنا بنستخدمها في الاكل ما نقدرش نعمل، لازم نستوردها. دلوقتي بقينا نستورد حتى كل حاجه، الفول والعدس والاخر، ودي حاجات اساسيه الناس لازم تاكلها. طب هنجيبها منين؟ لازم يبقى عندي حاجه انا بعملها وابيعها، اقوم اخد المكسب العائد عشان اشتري بيه الاحتياجات اللي هي انا ما اقدرش اعملها داخل البلد. طب دي اهميه الصناعه. دي اهميه الصناعه. نيجي لنقطة تانية بقى، مفيش صناعة موجودة قوية في أي دولة من دول العالم بدون حماية ورعاية كاملة من الحكومة، من الدولة. لا تستطيع الصناعة أن هي تقف لوحدها كده نشاط بتاع ناس، يعني مرة كده يطلع في دماغهم إنهم يعملوا صناعة يعملوها وبعدين ما يلاقوش بينتجوا يقفلوها. هذا لا يمكن. الصناعة نشاط لابد للحكومات إنها تساعده، ومساعدة الصناعة بطرق كثيرة جدا. أنا بس أذكر أن الاتحاد الأوروبي، وهو القوة الصناعية الثانية في العالم كله بعد أمريكا يمكن، ولا الثالثة بعد الصين، فيه بند عندهم هناك State Aid for Industry، مساعدة حكومية للصناعة، ويسمح بها وينظمها عشان الصناعات اللي موجودة في دول الاتحاد الأوروبي ما تقعش وتختفي. في سنة 95 الستيت ايد فور اندستري ديت وصلت الى 48 مليار دولار، والاتحاد الاوروبي في ذلك الوقت كان 15 دولة. معنى كده ان معدل الدولة 3 مليار.
لكن اذا تصورنا ان مثلا كان في دول قويه ما اخذتش كتير، يبقى في دول اخذت مساعدات حكوميه للصناعه لحمايه صناعتها، للحمايه والحفاظ عليها. ده جانب. الجانب الثاني كل الحكومات تقريبا بتعمل بحوث وتصرف عليها مصاريف باهظه جدا للصناعات المتخصصه، صناعه طب لو كل الدول صناعه الاسلحه، معلش. نتائج هذه الابحاث بتتاح للصناعات المدنيه، فالصناعه بتاخد الابحاث دي تقريبا بدون تكلفه عشان تدخلها في منتجاتها وتعمل هي المنتجات اللي هي معتمده على هذه الابحاث، فتقدر تطلع بره وتنافس الصناعات دي. ده جزء من حمايه الصناعه. ايضا استراتيجيه صناعه، احتياجات الصناعه ايه؟ لو احنا عندنا مثلا صناعه ملابس، يبقى انا عايز صناعه ايه؟ نسيج، والنسيج عايز غزل. طيب ما حدش بيجي على الغزل، يبقى لازم الحكومه تدخل في صناعه الغزل عشان تشجع هذه الصناعات. فوسائل حمايه الصناعه ورعايتها مستقره في دول العالم كله، ومصر لا يجب ان تكون شاذه في هذا المجال. طب ليه احنا بالذات دلوقتي او في التوقيت ده اخذنا هذه القرارات؟ يعني لو احنا عايزين نحمي صناعتنا، طب ده كان يعني من الاول، لو حضرتك كنت وزير اسبق للصناعه، ليه ما خدناش القرارات دي من زمان؟ زمان ما كانش الاستيراد سهل بهذه الدرجه. كان اي حد عايز يستورد لازم يجيب موافقه استيراديه، ولازم مش عارف يحدد السعر، ولازم كذا ولازم كذا. دلوقتي مع التطور يعني الاقتصادي اصبح الاستيراد سهل. برضو ما كانش تحويل الفلوس والتعامل المصرفي البنكي والى اخره. وانا برضو لازم اقول حاجه، ان مصر يعني فيها ظاهره، يعني بعض قد يعتبرها ظاهره ايجابيه او سلبيه، وهي ان يعني نقول جماعه المستوردين اقوياء في رايي انا اكتر من اللازم. يعني لو ترك لهم الامان يستوردوا كل حاجه. اذا استوردوا كل حاجه الانتاج في مصر يموت. طب لو مات الناس تشتغل منين، ولا تاخد ايه، ولا تعمل ايه؟ هي دي القضيه. بس حضرتك هي معادله صعبه قوي برضو على الحكومه، ان انا اقدر اوفر المنتج المحلي بنفس الجوده العالميه وبسعر يناسب المستهلك. يعني هي معادله لا صعبة. لا لا هي القضيه ايه؟ ان المستهلك لازم يعرف حاجه. اصل هي القضيه ايه؟ يعني نقول مثلا السكر الوزير منير فخري عبد النور قال ان سعره العالمي رخص جدا. أيوة. طيب لو مصر بتستهلك مثلا 3 مليون طن سكر وراحت جابتهم من الخارج، الطن بكام مثلا؟ ما اعرفش، $500 $600. يبقى معنى كده ايه؟ عندك 3 في 500 دي كلها دولارات تخرج من مصر الى الخارج. خلاص انتهت، ما تشوفيهاش تاني. وتيجي بعدها سكر، طيب الناس تستهلكه، في حين انا اقدر اصنعه هنا، لكن في مواد ثانيه محتاجه فيها العمله الصعبه. طبعا مش ما نقدر نحافظ عليه هنا. فهي دي القضيه. لكن لما حد بيدفع اكتر شويه من السعر العالمي في السوق المحلي، الفلوس بتدور في عجله الاقتصاد، بتشغل عمال، المصنع بيدفع ضريبه، بيستهلك طاقه، بيدفع للحكومه. دوران الفلوس في المجتمع هو ده اللي بيعمل الاقتصاد القوي. ولذلك البنك الدولي لما يعمل مناقصه، اذا قدم قرض لدوله زي مصر، والقرض ده فيه معدات تستخدم، شروط البنك الدولي لازم نعمل مناقصه عالميه في العالم كله. اوكي، لكن هو يقول لو في عندك منتج محلي استوفى الشروط ياخد ميزه سعريه 15%. يعني لو انا في حاجه مستورده ب 100 جنيه، لكن في واحد بيعمل لي حاجه محليه ب 114، اعتبر ال 114 دي ارخص من 100 جنيه. ليه؟ لانه بافيده بما يقره البنك الدولي ان في 15% زياده عن السعر المستورد. وده اللي بيعمل ايه؟ لان هو ده تنشيط الاقتصاد. ما نقدرش ابدا نهمل الانتاج المحلي، ولازم الدوله تعمله. الناس دلوقتي بتتكلم على السكر. طيب لو احنا لقينا السكر رخيص ورحنا جبنا سكر، السنتين اللي فاتوا دول السكر رخص، وبعدين الناس شركه السكر هتخسر، المزارع بتاع القصب مش هيلاقي فلوس ياخدها، هيبطل زراعه. هم اصلا عندهم مشاكل وما خدوش باقي فلوسهم كلها، وما خدوش باقي فلوسهم كلها. وبعدين اضحي انا بالصعيد كله وزراعه القصب عشان انا كيلو السكر يبقى بدل ما هو ب 4 جنيه. بس حضرتك المواطن الغلبان هيفرق معاه ال 50 قرش او الربع جنيه اللي هيزيد في كيلو السكر. المواطن الغلبان لازم يشعر ان اذا كان هو بيدفع 25 قرش دلوقتي، ده هو بيحمي نفسه. لان لو الدولارات كلها خرجت بره مصر سعر الدولار يرتفع، فيأثر على الفول اللي هياكله بعد كده، وعلى الزيت، والسكر بعد كده كمان هيزيد، وكل حاجه بعد كده. فيبقى الربع جنيه اللي هو بيدفعه زياده في السكر ده بيحميه من زياده جنيه او 2 أو 3 بعد 3 أو 4 سنين، الى جانب
ان الربع جنيه اللي بيدفعه ده هو اللي بيضمن لابنه وظيفه، والبنته ان هتلاقي شاب يتجوزها ويبقى بيشتغل، الناس ما تبقاش كلها عالة على بعضها، ففي رعايه للمجتمع. يعني انا مثلا دلوقتي الناس كلها بتربي ولادها بتبعتهم المدارس. طب لو تخيلي كده واحد عنده عيله وبعدين في واحد قريبه غني في البتاع ده قال له ما تبعتوش مدرسه، هو يعني هيروح مدرسه ايه؟ انا هديله كل شهر 100 جنيه ولا حاجه. هل يبقى هو خدم الولد؟ طبعا لا. ولا خدم العيله؟ طلعه ما يعرفش حاجه؟ فقط. خدمه وقتيه. لازم الناس تشعر بكده، والدول الصناعيه القويه كلها عندها احساس قومي. كوريا لعهد قريب جدا كانت العربيات الامريكان ما تقدرش تبيع فيها اكثر من 1 أو 2%. بالاحساس بتاع الناس، بس برضه بالحكومه. طب ده جميل جدا. انا بس عايز اقول لك حاجه بس الاجانب. الحكومه في تركيا اخذت اجراء مره، اللي عايز يستورد عربيه خارجيه لازم يبين حساباته الضريبيه في العمله الصعبه وانه يسدد الضريبه. وامريكا اعترضت وقالت انتوا عاملين بارير للتجار. قالوا بارير ايه؟ احنا بنلم الضرائب بتاعتنا. احنا مش عاملين بارير ولا حاجه. مين يقول كده؟ اللي عايز يستورد. بس انا بشوف الضريبه بتاعتي. اليابان كان جه عليها هجوم في الفيديو مره، فعشان يحموا صناعات اليابان، الفيديو اللي هي كانت JVC والكلام ده كله، قالوا والله ده احنا سمعنا ان في مواد مشعه في بعض الهيدز، فلازم نعمل اختبارات اشعاع على كل الفيديوهات اللي جايه من اوروبا. فمعنى كده الفيديو يتركن في الجمرك 6 شهور. كل دي تكلفه على الناس. يعني هناك وسائل كثيره جدا، وكل دوله بتاخد الوسيله التي تراها لحمايه الصناعه. بعض الوسائل دي بيبقى ظاهر جدا الناس تعرفه، وبعضها بيبقى مختفي. من ضمن الحاجات المختفيه دي اتفاق على ضريبه. يعني من الناس تقول لي انت هتروح فين؟ هتروح المانيا؟ طب ما تيجي عندي في هولندا. يا عم هولندا ما فيهاش. لا تعال المانيا هتحاسبك على ضريبه كام؟ انا هحاسبك على ضريبه اقل منها، نصها الى اخره. فلا بد ان الحكومه تحط اولويه الاهتمام بالصناعه في اعلى درجاتها. ده جميل جدا لو بالضبط. فعلا. وبنقول لو المستهلك يعني شويه هيدفع سعر اغلى شويه مش مشكله، لكن حضرتك احنا يعني بنلاحظ ان كمان ده بيدي فرصه للتجار اللي عندهم طبعا نوع من الجشع ان هم بيظهروا. فكان لازم الدوله تحط بعض الضوابط بقى برضو من جهه اخرى. انا بحمي صناعتي بس برضو بحمي المستهلك، لان في اراء كتير من المستوردين قالوا طب احنا الزياده دي احنا مش هنحطها من جيوبنا، الزياده او اي حاجه احنا هندفعها للمستهلك. ليس هناك، وهم كسبانين لكن المكسب الزياده. ليس هناك ما يمنع من متابعه النشاط الاقتصادي حتى في ضوء الصناعه المحليه. ما انا ممكن يبقى عندي مصنع محلي والتاجر بيبيع بمكسب زائد، مش معنى كده الحكومه تنام على نفسها، تتابع. طب لو قلنا على ارض الواقع احنا في خلال يومين السكر زاد. ايوه. مجرد ان احنا قلنا ان احنا هنحط على الوارد فلوس زياده مبلغ معين على كل طن، زاد زي حضرتك ما قلنا. اصل السجاير هتزيد، الناس خبوا السجاير اللي عندهم عشان يشوفوا الزياده قد ايه. دي بتبقى ألاعيب. ده تصرف ممكن يحدث في اي دوله في العالم. لو في سلعه وتعرف انها هتغلى الناس كلها بترفعها رفع مؤقت، يعني مش هتقدري تمنعي ديت. لكن لو ثبت ان في حد خزن كميه كبيره مثلا زي ما بيقولوا البنزين هيغلى، فتلاقي كل عربيات واقفه بتملى التنكات بتاعتها بنزين. بس دي تاثيرها بسيط. احنا بيهمنا ان اللي هو الشخص المستثمر في الصناعه يبقى عنده استقرار، لان عنده عمال بيشتغلوا، عنده مكن، عنده خامات، عنده برنامج. وبعدين في حاجه تانية، الصناعه دي لما تقوى محليا هتقدر تصدر. يعني ما فيش مصنع هيقدر يصدر الا اذا كان هو قوي داخليا واستفاد من خبره التوزيع والحمايه، يعني رعايه المنتج بتاعته بعد البيع افتر سيل سيرفيس، وتمكن من ده بحيث انه يقدر يبعت المنتجات بتاعته في الخارج ويبقى لها اسم. يعني حضرتك شايف ان القرار ده كان لازم، وكان لازم في وقته، لان السكر بقاله سنه والربع الاولاني من عام 2015 الانخفاض واضح وملحوظ. كان لازم يبقى قبل كده. كان لازم يبقى قبل كده، ولازم يعني يبقى عندنا تاخرنا، ولازم عندنا توقعات مستقبليه. لو حسينا ان في حاجه سعرها هينزل اتحرك من مبكرا واخد القرارات اللي هي، انا مش عايز نقول حمايه الصناعه بدون خجل. يعني ما كناش، اذا ما كناش احنا نحمي الصناعه المصريه مين اللي هيحميها؟ هناك دول كثيره جدا تتمنى ان مصر ما يبقاش فيها صناعه عشان تبقى سوق ويبعتوا لنا. وبعدين انت بصي على اوروبا، يعني احنا في المنتجات الصناعيه كده، لكن اوروبا المنتجات الزراعيه كلها اغلى من اي حته في الدنيا. هل اوروبا تقول والله المستهلك الاوروبي يتمتع بحاجه رخيصه ونسيبه ياكل المنتجات الزراعيه بتاعت مصر ولا بتاعت جنوب افريقيا ولا كذا؟ لا طبعا.
ولا يقدر اي حد يصدر لاوروبا الا وفق حصه معينه وبسعر معين، والدول هناك الحكومات تدفع يعني اعانات للفلاحين اللي بيربي بقر واللي بيربي كذا بدون حدود. طب حضرتك ده ما يخلش بالاتفاقيات الدوليه، لان برضه في ضوابط على المواد اللي بنستوردها، برضه ما ينفعش ان احنا نيجي عليها. في برضه قوة يعني مختلفة. لما دخلنا في اتفاقية شراكة مع الاتحاد الأوروبي قالوا لك الصناعة والمنافسة وإلى آخره. وأنا كان ليا جولة مع واحد كان متحمس كده يقول لي مصر متأخرة، قلت له مصر هتعمل المنافسة وهتعمل الشراكة وهتفتح الباب قبليكم انتوا. قال لي ازاي؟ قلت له انت لا تجرؤ انك تقرب من المبادئ اللي انت بتقولها دي في منتجاتك الزراعية. إذا كنت تؤمن فعلا بالحماية وبالمنافسة، طب ما تفتح انت كمان في المنتجات الزراعية، اشمعنى منتجات صناعية بس؟ يعني تصوري ان مصر ما تقدرش تصدر رز عشان في مقاطعه في ايطاليا بتزرع رز كميه قد كده، وبعدين يقولوا ايه لا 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 اصل احنا عندنا الناخبين وصوتهم كذا، ولذلك عندهم ايه ما يسمى كومن اجريكلتشرال بوليسي، السياسه الزراعيه الاوروبيه العامه، ولا حد يقدر يقرب لها وخلاص هم فرضوها كده على العالم. وطبعا العالم في مناطق يعني نفوذ ويعني مصادر قوه، وعندهم حتى كمان دلوقتي يعني زي ما بقول لك انا المساعدات الحكوميه للصناعه كان زمان بيعلنوها. انا حاولت قبل ما اجي البرنامج اشوفها، ما يعلنوش ارقامها، يقولوا القواعد والى اخره، لكن ما يعلنوش ارقام. بقى فيه تعامل ذكي مع حمايه الصناعه، في حاجات كتيره بتتم وما نعرفهاش الا من خلال الناس. يعني انا مصر قويه دلوقتي بالحد اللي يخليها تبقى قويه في قراراتها وتقول انا باخد القرارات. منظمه او اتفاقيه التجاره العالميه تبيح لاي دوله تستشعر الخطر على منتجاتها انها ترفع الجمارك الى الحد اللي هو يحميها من المخاطره. انما انا اقول لك ازاي مثلا الناس بتحمي صناعه. يعني في واحد مصري راح عمل مصنع في المانيا، فراح في مقاطعه بعيده كده، فقول له ايه اللي هو يعني وداك هناك؟ قال لي الولايه هناك بتدي دعم او منحه لاي واحد يعمل مصنع 30% من التكلفه الاستثماريه. المصنع بتاعه كان يكلف 20 مليون يورو في ذلك الوقت 4 سنين، ادوا له 7 مليون. قلت له ادوها لك بس بفايده كام؟ قال لي مش مهم الفايده، انما اصل في حاجه. قلت له ايه؟ قال لي لو انا اشتغلت المصنع ده 4 سنين هذا القرض يتلغي خالص. فقلت له مش معقول. قال لي انا كنت بستغرب كده، لكن قعدت مع الالمان قالوا ما هو انت مشتغل 4 سنين، هتشتري معدات، هتوظف ناس، هتعمل نقل، هتدفع ضريبه. بيبصوا للصوره الاوسع، الصوره الاوسع اللي هي تدعم الصناعه. هو ده اللي لازم. يعني انا عايز ايه؟ انا عايز كل واحد مصري عنده فلوس يفكر في انه يعمل مصنع، مش انه يروح يشتري ارض ويعمل عليها بيت ما حدش يقدر يشتريه الا اللي جاي من الخليج، اللي جاي من الخليج بالظبط كده. طب قبل ما ننتقل لنقطه ثانيه، احنا معانا تقرير كاميرا الناس رصدت اراء المواطنين على ضريبه الرسوم على السلع المستورده لتشجيع الصناعه المصريه. نشوف التقرير ونرجع نناقش مع حضرتك. الصناعه المصريه في اي حاجه، في السيارات، في يشوفوا صناعه الحديد، يشوفوا صناعه النسيج اللي وقفت، يشوفوا الحاجات دي كلها. يعني احنا بلد اصلا زراعي. صناعه النسيج فين صناعه النسيج؟ فين الفلاح المصري؟ تسعى لفرض رسوم وضرائب على السلعات المستورده. ليه؟ لان احنا لما نشجع السلعه بتاع بلدنا احنا كده بنبعد عن احتقان الغرب لنا في شيء معين، ان انت يتنيه ماسكه يا تاخد مني الحاجه الفلانيه ما تلاقيهاش. فانا لما اصنعها ببلدي فانا كده بسعى ان انا ببعد عن اي سيطره عليا واي استغلال ليا واي شيء من الاحتقار الغرب ليا. الفوانيس اللي بتتصنع في الصين كويس، لكن احنا دلوقتي ابتدينا ناخد الخبره الاقتصاديه من مصر، وابتدينا العمال بتاعتنا هنا ابتدت تصنع الحاجات دي وكلها بقت ميدن ان ايجيبت. فعايزين الصناعه بتاعتنا تتقدم، وده هيبقى حاجه اقتصاديه لينا في البلاد الاخرى، وهتصنع في مصر. ان الصناعه في مصر ميدن ان ايجيبت، هيبقى الحاجات المصريه بتاعتنا هتبقى اجود، وبكده الصناعه بتاعتنا تتطور. هي كانت اساس مصر صناعيه، فاحنا شفنا نهضه الصناعه في عهد محمد علي وطلعت حرب وبتاع كلام من ده. فنتمنى في العهد اللي احنا فيه دهوت ان الصناعه تنمو في مصر، واكون لابس اي حاجه صنع في مصر، ماسك اي حاجه في ايديا صنع في مصر، فحاجه تشرف اي مصري. المفروض ان احنا نشجع الصناعه المصريه، وكل مصري يحط ايده في ايد بعضيهم باذن الرحمن،
ونوقف البلد على حيلها زي ما بيقول. المفروض ان احنا ما نستوردش، لان احنا بلد الفوانيس. الفوانيس دي عادات بتاعتنا احنا كمصريين، فما ينفعش حد يعمل لنا الفوانيس، احنا اللي نعملها. هو اساسا ان الفوانيس رمضان صناعه مصريه، بقى المفروض تكون مصريه 100%. يعني انا ما بشجعش ان احنا نستورد من الصين، ده احنا اساسا احنا اللي بنصنع الفوانيس، ازاي نستوردها من الصين؟ شفنا في التقرير طبعا المواطن المصري عنده وعي كامل طبعاً، وعارف حاجة ان طبعا مشرفة. الصناعه يعني مهمه جدا. قبل ما ندخل في منطقه الفوانيس يعني والقرار بمنع استيرادها، موضوع الحديد، لان ده موضوع برضو شائك جدا، وعايز اقول لحضرتك في بلبله في القرار ده. يعني كان في الاول كان قرار حمايه مؤقته او رسوم حمايه مؤقته، دي بتكون حوالي 200 يوم، الكلام ده كان في 15 اكتوبر عام 2014. وواضح ان القرار لما بيؤخذ بالطريقه دي بيبقى فيه زيارات ميدانيه للاماكن، نشوف المصانع في زياده في نقصان ماشيه ازاي. لو القرار سليم بناخد القرار وبتكون زياده حوالي 8%. في القرار الاخير 8%. في القرار الاخير 8% تصاعدي، ومفروض خلاص 2 مايو القرار هيؤخذ خلاص، يعني هيبقى بشكل رسمي. شايف حضرتك برضو القرار ده ازاي؟ لان انا معايا اراء مختلفه. لا ده خطوه برضو في اتجاه حمايه الصناعه المحليه، لأن لا يمكن أبدا صناعة الحديد بعد ما مصر أصبح لها اسم أنها يعني تضعف أو تختفي من مصر، نتيجة لأن اللي عنده مصنع ما بيكسبش منه خلاص يقفله ويروح يقعد مكتب مكيف ويجيب سكرتيرة ويستورد الحديد. أسهل جدا على أي واحد مصنع أن هو يقفل مصنع ويبقى مستورد. هيكسب اسهل، هيتعامل مع الناس هتدفع له فلوس قبل ما تيجي المركب، هتدخل هتعمل كذا هتعمل كذا. ده مش هو ده اللي احنا عايزينه، احنا عايزين نخلق وظائف. وبعدين برضه هرجع اقول لحضرتك الدوله لازم تتحرك بقى لمنع الاحتكار، لازم يبقى في تحرك متوازي مع هذا القرار. احنا بنقول ايه؟ منع الاحتكار حتى بين الصناع المحليين، ده ملوش علاقه من حمايه الصناعه ان احنا نمنع الاحتكار. لان انا لو في مصنعين 3 كبار في البلد وبعدين يمنعوا ان اي حد يعمل مصنع تاني معاهم، ما ده يبقى احتكار، يبقى ده ضرر للصناعه مش قوه له. طب يعني القرار ده كان لازم يبقى معاه قرارات اخرى برضه تحمي الصناع الصغيرين او المصانع الصغيرة. والله انا متصور ان في جهاز منع الاحتكار شغال كويس قوي، وجهاز حمايه المنافسه برضه شغال كويس قوي، ويعني مفروض ان ده ملوش علاقه بده. انما هي القضيه ان مصر كان فيها وضع غريب جدا، ان تسمح باستيراد الحديد بدون اي جمارك. مفيش ولا دوله بتعمل كده. دي امريكا بتفرض حد اقل 100%، تركيا مش عارف 20%، الصين 18%، حتى دول الخليج اللي ما بتصنعش خليج بتفرض 5%. والسعر متفاوت جدا، يعني حضرتك حتى ده لو قلنا على سبيل المثال اوكرانيا سعر ب 3000 وشويه، في مصر 5100. يعني اوكرانيا حاله خاصه ليه؟ لانها دلوقتي هي فيها العمله منخفضه جدا، وهي فيها كل الخامات، واللي بيشتري منها بالدولار يقدر يلاقيها رخيصه، بس ممكن اول بعد سنه ولا 2 العمله ترتفع، تلاقي بعد كده اصبح ان احنا ما نقدرش نجيب من اوكرانيا. هي دي القضيه ان لازم مصر تاخد القرارات لحمايه الصناعه المحليه، وكون زياده ده في ناس بيقولوا حتى ان 8% لا تكفي. ليه؟ لان هم لما بيقارنوا الجمارك اللي هي الحمائيه اللي هي الدول كلها المصنعه الحديد بتفرضها عليها، بيلاقوها نسبه كبيره جدا اعلى من اللي مصر بتفرضه. بمناسبه ايه؟ ما احنا ممكن نفرض زينا زي تركيا ولا زي اي بلد في اوروبا او زي اي بلد تاني. برضو لما بيشوفوا تكلفه الصناعه هنا تكلفه غاليه. ليه غاليه؟ العمال اجورهم مرتفعه وانتاجيتهم منخفضه. طب حضرتك على اساس ايه حطينا 8%؟ هل احنا عايزين السعر يوصل للسعر مثلا المصري؟ لا. هو آلية اتخاذ القرار ان المصانع بتشتكي، فوزير التجارة بيشكل لجنة لدراسة شكوى المصانع، وبيشوفوا مصادر الحديد مكلف قد ايه هناك وجه بكام هنا، وبيشوفوا الكميات قد ايه. في الوزير منير فخر عبد النور كان بيقول من 3 سنين كنا الحديد اللي جه من الصين كان 10000 طن، السنة دي جه 300,000 طن. فبتدرس كل الاعتبارات ديت، وبعدين بيناقشوا ايه الرسوم اللي تبقى مناسبة ان هو فعلا يعني يحمي الصناعة وفي نفس الوقت لا يتعارض مع القوانين الدولية، وبعدين لا يبدو ان هو شاذ. لان لو احنا فرضنا
رسوم اكتر من اللازم على دوله، ممكن هي كمان تفرض رسوم اكتر من اللازم على منتجات دي بقى الاتفاقيات اللي انا بقول لحضرتك عليها. فيبقى في توازن. بس دي لجان خاصه بتعمله، وبيبقى ممثل فيها منظمات تمثل الصناعه، منظمات تمثل التجاره، منظمات للاستيراد، منظمات دوليه، وبتدرس الجوانب المختلفه لاي قرار لفتره طويله جدا لغايه ما يؤخذ القرار ويكون عليه تقريبا شبه اتفاق بين الغالبيه. طبعا يعني وعشان بقى كده باي صوره يعني عشوائيه. طيب وهل كميه الحديد ملائمه او بتكفي مصر واحنا داخلين في المرحله طبعا اللي احنا محتاجين فيها يعني البناء والتعمير؟ هاخد اجابه حضرتك، بس معانا اتصال من الاستاذ شريف من القاهره. الو السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضل. احنا يا جماعه بقالنا 60 سنه بنحمي الصناعه المصريه. دلوقتي احنا بنحمي الصناعه المصريه ولا بنحمي مافيا الاحتكار في البلد دي؟ دلوقتي متر السيراميك بيتكلف 10 جنيه بيتباع ب 100 جنيه. متر طن الاسمنت بيتكلف 100 جنيه بيتباع ب 1000 جنيه. احنا بنحمي مين يا جماعه؟ الشعب المصري احنا عاوزين نوفر له الحاجه بسعر رخيص، احنا مش بنحمي التجار اللي بيكسبوا الافات. انت عاوز تحمي الصناعه المصريه، تحدد سعر الطن المصري زي الطن المستورد، مش البيع اللي موجود جوه مصر بيكسب 300 و400 على مصلحه المواطن المصري. انت بتحمي مين؟ ناس بتكسب مليارات وبتخرب في البلد، احنا عاوزين نوفر بسعر زي الطن اللي بره. شكرا لحضرتك يا استاذ شريف. الفكره وصلت. انا عشان بس معانا اتصال تاني. بشكر حضرتك يا استاذ شريف. معانا الدكتوره بسنت فهمي الخبيره الاقتصاديه. دكتوره بسنت اتفضلي. دكتوره بسنت حضرتك يا ريت تسمعينا من التليفون. انا سامعه حضرتك. اتفضلي. راي حضرتك ايه في القرار؟ والله شوفي حضرتك، طبعا تحياتي لكم ولمعالي الوزير. اهلا وسهلا. اهلا بك يا فندم. ازي حضرتك؟ طبعا ما فيش شك ان حمايه الصناعه الوطنيه شيء هام للغايه، بس انا برضو بتفق مع المتحدث الكريم انه ما هياش حاجه مطلقه. اذا قدرنا فعلا، يعني انا عشت بره وزرت بلاد كثيره، موضوع ان الصانع يبيع بالسعر اللي هو عايزه، الحقيقه ده مش موجود في حتت كثيره في العالم، بالرغم انهم قمه الراسماليه. دايما بيتحدد هامش ربح حد اقصى، والا لو انا حميت الصناعه بشكل مطلق ممكن جدا اللي بيصنعوا في مصر زي ما احنا شايفين احتكارات في الاسواق. بس هو الدكتور قال ان بيبقى في حضرتك لجان يا دكتوره، بيبقى في لجان هي اللي بتحدد السعر على اساس ايه؟ ده اللي انا فهمته من كلامك. عناصر التكلفه. يعني الاخ اللي كان بيقول طن الاسمنت بيكلف 100 جنيه ده كلام بعيد خالص عن الواقع. لا يمكن. فاحنا ما يصحش برضو يعني ارقام كده تتقال والناس تنساق معاها. انا قلت ان في لجان بتدرس عناصر التكلفه وبتحدد الهامش وبتحدد برضو في ضوء ما هو معمول به في معظم دول العالم. يعني يا استاذه بسنت، هل كنت موافقه على ان مصر تقعد كذا سنه حديد يدخل فيها من غير جمارك خالص؟ لا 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 لا, لا طبعا ده غير مش ده كان الوضع؟ لا مش ده كان الوضع. لذلك مهم قوي ان انا احمي الصناعه، ومهم ان انا امنع الاحتكار. مظبوط. يعني دي معادله لازم تتوازن، لان فعلا الشعب ما يحتملش. بالظبط كده. دكتوره بسنت فهمي الخبيره الاقتصاديه، بشكر حضرتك شكرا جزيلا. هي فعلا ده المهم. هو ده المهم. يعني حضرتك المواطن هو بيقول انا عايز احس ان انا ما اتضحكش عليا، يعني انا برضو ما استفدتش قوي بسعر ان من غير جمارك، لكن ما يضحكش عليا هنا من الاحتكار. نحمي الصناعه ونفعل كل الاليات التي تعمل لصالح المستهلك. طب حضرتك هيكون في بعض الاستثناءات، يعني برضو من الاحصائيات بتقول ان احنا بنصنع او عندنا 7 مليون طن من الحديد سنويا، لكن احنا احتياجنا 12. ايوه. في الفتره دي مصر داخله مرحله تنميه، طب نعمل ايه في الفتره دي؟ المصانع عندنا ولا المصانع ما بتشتغلش؟ برضو في راي تاني قال المصانع لا تعمل بكامل طاقتها، لو عملت بكامل طاقتها هتدي 10 مليون طن. معادله برضو صعبه. ما هي لا، المصانع فعلا المصانع لا تعمل بكامل طاقتها. السبب ايه؟ ان المصانع لا تحصل على الطاقه التي تحتاجها. لا تحصل على الغاز ولا على حضرتك المصانع قبل كده كانت بتاخد دعم في الطاقه وبرضه ما كانتش بتعمل بكل طاقتها. لا يعني لا كانت بتعمل كل طاقتها، وكان عندنا مصانع كتيره وكانت الاسعار عاليه برضه. كانت بتصدر لدول اوروبا مش لاي حته تانية، وكان انتاجها بيبقى محجوز 4 شهور قدام. بس حضرتك طاقه الحديد هل برضه من الطاقه اللي مش موجوده او من الغاليه، ولا دي من طاقه الفحم؟ لا، اصل الغاز. مصر مرت بمشكله في الطاقه وفي الغاز اثرت على كل المصانع، حتى مصانع الاسمده. الحديد بيحتاج لغاز عشان الافران والحاجات دي كلها، وبرضه مصانع الاسمنت نفس الطريقه مش قادرين يشتغلوا لان ما عندهمش غاز. طب هيشتغل ازاي؟ ده برضه جانب من جوانب. في دول بقى بتوفر
احتياجات الطاقه دي المصانع باسعار مخفضه، مش عايز اقول فيها يعني اختلاف. هنرجع تاني حضرتك، لان ده احنا قلنا يعني دعم الطاقه عايزين المواطن الغلبان بس هو اللي ياخده، لكن المصنع اللي بيكسب مش من حقه ياخد هذا الدعم. هو المواطن اللي في اوروبا بيستفيد من ايه؟ بيروح يستورد حاجاته، بيستفيد من ايه؟ انه بيلاقي شغلانه كويسه بتدفع له مرتب كويس، بيلاقي مدرسه كويسه لابنه، بيلاقي مستشفى يتعالج فيها، ما هو ده كله من النظام الاقتصادي اللي هو شغال في الدوله. المواطن ما بيكسبش من فرق الاسعار اللي هو يجيب السيراميك من بره بدل ما ياخده من مصر، يعني مش هي دي القضيه، القضيه ان لازم يبقى فيه نظام اقتصادي يضمن لاكبر عدد من الافراد ان هم يعيشوا في مستوى يعني مرتفع على قدر ما نستطيع. ولضمان ذلك لابد ان يكون هناك حمايه للانشطه الانتاجيه. شايف حضرتك ان وما ينفعش يكون في اي استثناءات، نعمل بالطاقه اللي عندنا ونحاول نجود فيها عشان نوصل يعني للحجم اللي احنا عايزينه يعني من هذه الانتاجيه. يعني انا اروح استورد حديد ولا نجيب الغاز ونديه للمصانع ونشغلها؟ ما ينفعش كده، ما ينفعش. لا يعني انا احاول في اساسيات ان انا اجيب حاجه ثانيه واشغل المصانع تدي الطاقه اللي انا محتاجاها. بالظبط كده، واذا المصانع ما ادتش الطاقه نوافق على ان مصانع جديده تتعمل. حرام ان مصر دلوقتي اي واحد عايز يعمل مصنع يستنى سنتين وثلاثه واربعه. في ناس كتير عندهم فلوس وعايزين يعملوا مصنع، ما فيش موافقات. يعني لك ان تتخيلي ان ما حدش يقدر ياخد موافقه على انه يعمل مصنع اسمنت دلوقتي، واحنا نتحدث عن الطرق الكتيره وعن العاصمه الجديده وعن 1 اكتوبر وعن كل مشروعات. ده بيعمل احتكار ان اللي عنده مصنع دلوقتي يبقى يرفع السعر زي ما عايز. لكن الحكومه لو عايزه تقول اللي عايز يعمل مصنع اسمنت حد موافق على طول. يدخل 20 واحد يعمل، 10 منهم يقعوا في السكه بفلوسهم الخاصه و3 يكملوا. انما الدوله لازم السياسات يعني تبقى متناسقه، يعني تعمل مع بعضها، ما فيش ابدا قطاع لوحده هيشتغل في الحكومه، مش ممكن. معانا تليفون الاستاذ هاني من خان الخليلي. اهلا وسهلا. استاذ هاني مساء الخير. مساء النور يا فندم. اتفضل حضرتك. عليكم السلام. حضرتك بس والله احنا بنسال على في حظر لمنتجات خان الخليلي عن الاستيراد. حضرتك يا فندم كنا بنتكلم على اساس ان تشجيع الصناعه في مصر، صح يا فندم؟ مظبوط. حضرتك دلوقتي ما في تشجيع الصناعه في مصر بيجي ان يبقى في صناعه، لكن حضرتك الحاجات اللي احنا بنستوردها من بره ما فيش حد بيصنعها في مصر. يبقى حضرتك انا مصنع قبل ما اكون تاجر او مستورد. انا حضرتك دلوقتي شغلي قرار نزل عليه، حضرتك وقف شغلي هناك في الصين. طب حضرتك اديني مثل يا استاذ هاني، ايه الصناعه اللي احنا ما نقدرش نعملها في مصر؟ حضرتك مصنع فوانيس وشغل منتجات خان الخليلي، قفلت ورشتي لاني حضرتك امكانيات الشغل في مصر ما بتجيش حضرتك امكانيات انا مش سامع صوت حضرتك على فكره. لا انا سامع حضرتك، اتفضل. حضرتك امكانيات الشغل في مصر، حضرتك اللي عايز يفتح مصنع لازم يخدموا عليه 20 مصنع تانيين. مش شرط حضرتك ان المصنع يجي تقول لي افتح لي مصنع في المجال ده. وصلت حضرتك عايز تسال سؤال؟ بره انا لما بس لما بنيجي نروح الصين حضرتك بيبقى في مصنع للتعبئه ومصنع للالوان ومصنع لده ومصنع لده. هنا حضرتك عشان انت عايزه تعملي مصنع واحد لحضرتك لازم يبقى فيه 20 مصنع. يعني حضرتك مع ولا ضد القرار يا استاذ هاني ان لاستيراد الفوانيس؟ انا مع القرار لو يدينا استثناء. حضرتك يطلع ايه الاستثناء المطلوب؟ حضرتك انا قرار دلوقتي طلع يوم 5، كان في قرارين نازلين، قرار بالمواصفات وقرار وقرار ثاني نزل عليه بحظر البضاعه. أيوة. حضرتك انا البضاعه انا مسافر يوم 15 معايا ورق بكده يقول لك الشغل بتاعي مرمي هناك في الصين، مش عارف ولا اجيبه ولا في مصنع هنا بيصنع الشغل دوت. يعني حضرتك عايز استثناء للي عمل طلبيه مسبقه؟ ايوه يسمح بالدخول حتى شهر، ده يدي شهر واحد يقول لك انا الشهر الجاي همنع منتجات خان الخليلي. ايوه شكرا يا استاذ هاني، بشكر حضرتك وسياده الوزير هيرد عليك. طبعا دي مساله تنظيميه، وانا يعني اتفق معاك في ان القرارات المفاجئه دي بيبقى لها نتائج. اذا تاكد فعلا ان في حد كان ارتبط لازم ياخد يعني حضرتك الناس دي بيكون عليها التزامات، واخده قروض من البنوك واخده حاجات يعني. انما انا عايز اشير الى حاجه هو قالها. أيوة. هو قال ايه؟ قفل ورشته الصناعيه وراح يجيب من الصين. ما حضرتك هي دي القضيه، وارخص وكل حاجه. هي دي القضيه. حضرتك طب ما هو العامل المصري بيشتغل ساعه ويريح ساعتين. الصين فيها نظام لانهم يعملوا الحاجات رخيصه لاسباب كثيره جدا.
نعلم بعضها ولا نعلم البعض الاخر. ايوه انا مش معقول اسيب البلد هنا ان كل الصناع بس يقفلوا الورش. الصين عامله اغراق للعالم كله مش بالظبط. لمصر بس. طيب بس انا برضو الصين ما حدش يقدر ياخد الحاجات اللي بتيجي في مصر هنا في الصين ديت وياخدها، خاصه دي تراثنا، دي حاجات يعني بتاعتنا من غير الجمارك المناسبه والى اخره. هي دي القضيه، ان فعلا ما يصحش ان الناس المنتجين هنا في مصر يقفل المصنع بتاعه ويروح يسافر ويتعاقد ويجيب مش عارف كونتينر ولا 2 يبيعهم يكسب فيهم قد اللي كان بيكسبه كذا. لازم نصر على ان احنا ننتج حمايه لنا. بعد شويه الناس مش هتقدر تعيش. هو حضرتك كلامه قال كده، قال انا موافق على القرار لكن فعلا لازم الاستثناء، وده فعلا لوجيك جدا. ان هو القرار جه مفاجئ والناس كانت خلاص ان رمضان قرب، فكانت لازم الناس تتفق من زمان على الحاويات بتاعتها وكل دي مسائل تنظيميه. اتصور ان لو مجموعه تقدموا للوزاره هتاخذ ده في الاعتبار، لانه ده كلام مع المنطق يعني ما يصحش ان حد يخسر لان هو راح واتفق قبل ما القرار يطلع وطلع القرار ما يصحش انه يدار. ده كلام يعني لازم يكون هو ده الوضع الحقيقي يعني. معانا اتصال تاني الاستاذ محمود من اسكندريه. استاذ محمود مساء الخير. استاذ محمود حضرتك اسمعني بالتليفون بعد اذنك. استاذ محمود حضرتك وطي التلفزيون لو سمحت. عليكم السلام اتفضل. انا بعيد عن التلفزيون خالص يا ستي والله. اتفضل حضرتك. بس الصوت بتاعكم بعيد، ما اعرفش القناه بتاعتكم دي الصوت الواحد مش عارف يركز فيها خالص يعني. طب حضرتك من التليفون. احييك واحيي الاستاذ الفاضل واقول انه الاستثمارات واي حاجه احنا عايزين الشعب المصري يستفيد بالصناعه بتاعته، ومش عايزين نستورد اكتر ما نجيع اكتر ما نستعمل. ورساله ثانيه المعالي الرئيس السيد عبد الفتاح السيسي بقول له الشعب المصري احنا قاعدين بنطلب منك حاجتين. الاولى انه المواطن المصري عايز يعيش معيشه كريمه، لانه ما يصحش كده بعد سنتين لسه مش عارفين حاجه تحصل ولا حاجه حتى لو تخيلت الوقت. فبقول لك القرارات اللي بتجيلك قرارات كلها غلط، ويا ريت تتفهم. استاذ محمود وصلت رساله حضرتك، وطبعا هو ده اللي احنا بنعمله سواء السيد رئيس الجمهوريه او الحكومه، هم عايزين فعلا المواطن يعيش الحياه الكريمه، لكن برجع واقول ده مش هيتحقق ما بين يوم وليله. احنا كان بقالنا 30 سنه مش عايشين الحياه الكريمه، وسنه ب1000 سنه، فطبعا يعني معلش الوقت لسه معانا، والقرارات فعلا هيكون لها في مصلحه المواطن بدون شك. انا بس بطالب الحكومه ان هي يعني تنشط حركه الدخول في مصانع جديده، لانه ده اللي يخلق المنافسه. اللي هيعمل مصنع جديد هيجيب تكنولوجيا حديثه، هيحاول يبيع ارخص عشان ياخد شريحه من السوق، هيشغل ناس، هيدربهم. يعني انا اتصور ان قرار منع المصانع والامتناع عن مساعده المصانع الجديده قرار ليس في صالح العام. وارجو ان انا اسمع عن مشروعات صناعيه جيده كبيره. ده محتاج بقى تكاتف لكتير من الجهود، يعني وحضرتك يعني مثلا لو في قروض تيسيرات معينه في، يعني لازم بقى بيبقى في كام وزاره. يعني احنا بعد المؤتمر اللي في شرم الشيخ سمعنا ان الهيئه العامه للاستثمار قالت ان عدد الشركات زاد جدا. 1076 شركه. ماشي 1076 شركه. راس المال بتاعهم ايه؟ مليار جنيه. يعني ايه؟ يعني كل شركه بمليون. دي شركات صغيره، ما هي شركات انتاجيه. احنا عايزين نشوف مصانع اللي هي تقدر يبقى لها القدره على انها تغطي السوق المحلي بمنتج عالي الجوده، وتقدر تثبت نفسها وتصدر مهمه قوي عالي الجوده دي، وتصدر الى الخارج. أيوة. المقياس في الجوده هو التصدير للخارج. أيوة. المصنع اللي يقدر يصدر لازم الحكومه تديله منحه، تديله حافز، واذا زود التصدير تديله حافز اكتر. والمصنع اللي يشغل ناس لازم ياخد حافز. ما هي الناس كلها، القطاع الخاص بيدخل في الصناعه عشان يكسب، اذا لقى نفسه مش هيكسب مش هيدخل. أيوة. وده في كل الدول. فلازم يعني نراعي ظاهره ان القطاع الخاص بيسعى الى الربح مش الى الخدمه العامه في الدوله اللي هي دي مسؤوليه الحكومه. طيب. معانا الاستاذ حسن سمير الخبير بالبورصه على التليفون. استاذ حسن مساء الخير. اهلا بيك يا فندم. مساء النور. ازي حضرتك؟ هل حضرتك القرارات دي ممكن يكون لها علاقه بالبورصه؟ يعني البورصه بترتفع بتنخفض، هل القرارات دي ممكن تاثر؟ يا فندم بالنسبه للقرارات طبعا القرار اللي هو حضرتك وضع يعني رسوم على بعض الواردات زي السكر والحديد عشان نشجع الصناعات المصريه ونحميها.
ولان دايما القرارات دي بيبقى ليها اثار سلبيه واثار ايجابيه. طبعا احنا بعد بالنسبه للشركات المقيده في البورصه احنا طبعا لسه شغالين على التاثير ده بالنسبه للشركات اللي بتتم اللي عندها تصدير واللي عندها طبعا من الناحيتين يعني. فاحنا لازم ندرس التحليل بتاع تاثير القرارات دي على الشركات، واكيد هيبقى فيها تاثيرات ايجابيه. ممكن يكون في تاثيرات ايجابيه لبعض الناس، ممكن يكون في اكيد تاثيرات سلبيه. يعني لسه ما ظهرتش التاثيرات، لكن ممكن يكون بعضها ايجابي وممكن يكون بعضها سلبي. النهارده كان في انخفاض برضو في البورصه، يعني بقى لنا يومين او 3 في انخفاض. هو يا فندم احنا يعني للاسف الشديد ومن مكان حضرتك في الاعلام هو احنا هنظل في الانخفاض والموقف هيزداد تعقيدا لغايه ما الحكومه وتحديدا وزاره الماليه تغير من مفاهيمها الضيقه في تحصيل الاموال بشكل سريع ومباشر. انا بكلم حضرتك حاليا من جده من السعوديه، وانا في جوله بقابل فيها بعض العملاء الخاصين بينا كشركه واللي هم يعني عملاء مستثمرين في مصر ومن احجام مرتفعه جدا من كبار رجال الاعمال في السعوديه. والصراحه انا هنا الناس بتبدي استيائها الشديد واحباطها الشديد من كم القرارات اللي ظهرت في الفتره الاخيره والتخبط، خاصه القرار بتاع فرض الضرائب على توزيعات الارباح الراسماليه وعلى الارباح الراسماليه نفسها. وده ما بيأثرش على البورصه بس، اللي احنا نفسنا نوصله لوزاره الماليه ان ده ما بيأثرش على الشركات المقيده في البورصه فقط، بيأثر على جميع انواع الشركات في مصر. حضرتك عايز تسال اي سؤال سيد الوزير؟ لا انا بس عايز محجمه عامل وصول عملناها. هي نقطه حضرتك وصلت، هو بس هو سياده الوزير لو عايز يسال حضرتك اي سؤال. انا بس عايز اقول تعليق عام كده. طبعا الناس كلها بتشتكي من الضرائب، بس انا عايز اقول احنا عايشين في بلد، وهنقول ايه، احنا زي اللي راكبين في مركب، لو كلنا ما حافظناش على المركب دي هتغرق بينا كلنا. انا بس بأشير الى يعني مقال طلع في الاهرام يوم الجمعه اللي فات، ان وزير الماليه بيعد الموازنه الجديده للدوله، فقال انها السنه الجايه هتبقى 900 مليار جنيه. قال ان الاجور والمعاشات وفوائد الدين سوف تصل الى 500 مليار جنيه، ده من غير الدعم، اجور معاشات فوائد دين. وقال ان ال 500 مليار جنيه دول بيشكلوا 90% من موارد الدوله. 90% من موارد الدوله، يعني موارد الدوله كلها 550. طيب ازاي احنا نتصور ان الحكومه مش هتتقدم بمصر، هتحافظ على اللي موجود؟ ده الحكومه هتستلف 450 مليار، هتعمل بيها ايه ولا ايه؟ خاصه اذا كان يمكن امام الاستاذ حسن هي الضرائب الخاصه على البورصه. هتعمل مدارس، هتعمل مستشفيات، هتجيب وظائف، هتعمل سكن. فالقضيه كلها ان انا ارجو من كل من يتحدث عن الضريبه ان هو يفكر تفكير ايجابي. ايه اللي الحكومه تقدر تعمله عشان تزود مواردها؟ هي دي القضيه. حضرتك يا استاذ حسن؟ انا فندم كل اللي بتكلم فيه حضرتك احنا بنحاول بعد مؤتمر شرم الشيخ تحديدا وبعد الفتره اللي احنا قضينا فيها ال4 سنين ان احنا نهيئ مناخ جاذب للاستثمار وفي تشجيع للاستثمار عشان نوصل بعد فتره. حضرتك احنا اتاخرنا في القرارات دي لان احنا عملنا موضوعات، يعني ناقشنا موضوع الضريبه الخاصه بالبورصه كتير، وفي البدايه طبعا كانت مرفوضه، لكن عالميا دي موجوده عالميا ان احنا اتاخرنا فيها. موجوده عالميا، العالم كله مش في الوضع بتاعنا، العالم كله ما عندوش احتياطي، العالم عنده احتياطي. احنا ما عندناش احتياطي، واحنا اللي عندنا بطاله، واحنا اللي عايزين نعمل توظيف، واحنا اللي عايزين نعمل فاليو ادد في الاستثمار، ولازم ندرس ناس ونجيب ناس تعمل مصانع عشان تشغل الناس عشان نخلص من مشكله البطاله اللي عندنا. انا اللي بتكلم فيه في فكره جذب الاستثمار وتشجيعه وازاي نهيئ المناخ ان الناس تيجي. انا بكلم حضرتك من واقع مقابلات مباشره مع ناس اصحاب ملايين ومليارات واسامي اشهر من على العالم وكلها على صله بالحكومه، كلها بتبدي استياءها الشديد من ارتفاع نسبه الضرائب وتنويعها وتعقيدات التطبيق الغير مفهوم حتى الان. هي انا فهمت وجهه نظر حضرتك من فضلك انا برضه لازم سريعا يا اخ حسن، لو تذكر لولا دا سيلفا اللي هو رئيس البرازيل اللي جه وقعد 6 سنين قبل روسفين الموجوده حاليا، اللي هو كان اصلا عامل مسح احذيه ولا حاجه. من 6 سنين البرازيل اول ما جه كانت الدوله متخلفه وما كانتش حتى قادره تسدد ديون البنك الدولي. اول حاجه لولا دا سيلفا عملها انه زود الضرائب بتاعت الشركات من 13% الى 36%، والناس قالوا له ما فيش مستثمرين هيجوا. قال لا، المستثمرين هيجوا لان انا هعاملهم احسن وهحل مشاكلهم بسرعه وهعمل لهم رعايه خاصه واخليه
يكسب اكتر، بحيث لما يدفع لي 36% الفائض معاه يبقى اكتر من اللي كان بيفيض عنده لما يدفع 13%. فالضرائب دورها بس مهم انها تخلي الحكومه تقف على رجليها. وصلت فكره حضرتك فعلا. يعني هي فعلا ازود الضرائب وامشي مظبوط في الحته دي، ومن الناحيه الثانيه بعمل تسهيلات. ومصر حتى الان فيها اقل نسبه من الضرائب. انا بشكر طبعا الاستاذ حسن سميل خبير بالبورصه، وصلت وجهه النظر، وبشكر حضرتك. للاسف وقتنا خلص. لا انا بس قبل ما يخلص الحقيقه انا ده نسيت في نص ثانيه. اتفضل. بس انا يعني نسيت، انا كنت عايز اقول كده. انا الحقيقه اعزي الشعب المصري والشعوب العربيه وقراء العربيه ودارسيها في وفاه الخال الاكبر عبد الرحمن الابنودي. يعني النهارده انا كنت ناوي اروح العزاء بس ما قدرتش عشان البرنامج، لكن ده الحقيقه حدث كبير جدا، نرجو ان ربنا يعوضنا عنه. فانا بس احب اعزي الجمهور كله، لان ده كان ظاهره وكان كله يعني عبد الرحمن الابنودي طول عمره مهتم وهيظل عايش معانا مع افراحنا مع احزاننا. بس انا عايز اقول حاجه، شهرته كلها من ارتباطه بالواقع المصري. طبعا ما سافرش يشتغل ولا عمل اتكلم عن مصر والمصريين، وكل مناسباتنا هنفتكره وان شاء الله. وكل سنه والشعب المصري طيب بمناسبه اعياد سيناء، وبرضه هنفتكر الخال فيها لان له كلمات كتير بتفكرنا. بشكر طبعا ضيفي العزيز الدكتور ابراهيم فوزي وزير الصناعه الاسبق والاستاذ بكليه الهندسه. كمان بشكر كل المشاهدين، واللي قامت بترجمه لغه الاشاره زميلتنا فيروز الجوهري. بشكركم وان شاء الله نتقابل معاكم يوم السبت القادم وحلقه جديده.